مين ده يا إلهام؟ بابا؟ طب بابا هو احكي لنا انت كان عندك ايه؟ إيلين كانت بتنام بصوت شخير عالي جدا جدا، كانت مشخصة حساسية صدر، وكنا ماشيين على كورتيزونات بخيخات، وكنا عاملين بنعلى بالجرعة عشان نضيع الكحة ما بتضيعش، نضيع الكحة ما بتضيعش. وعملنا أشعة كده عرفنا إن في لحمية، فجينا هنا للدكتور مشكورا يعني أقر إن هي السبب الرئيسي للكحة. والحمد لله يعني لأول مرة لولي تنام بدون صوت، تنام سايلنت تماما من تقريبا من وهي عندها سنتين. يعني كنا بنميز نومها إن هي نامت ولا لأ، نحكي حددة النوم كده وعارفة إن هي نامت لما أسمع صوت الشهير ده. إحنا بقالنا من بعد العملية الحمد لله ما بقناش عارفين هي نامت ولا لأ غير لما بيسألها بس يعني. الحمد لله. تسلمي ده الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحمد لله على السلامة.